السلام عليكم البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. اليوم جيت نشارك معكم التجربة ديالي مع le lisseur MAC هذاك الغوج، يعني راح تشوفوا معايا le résultat كيفاش يجبد وكلش. اول حاجة شوفوا la boîte ديالو كيفاش تجي، هنايا تجي bleu daim ويجي مكتوبة فيه MAC Styler هكذا، ومن الداخل يجي عندنا le lisseur، يجي فيه هذا la pochette ديالو و الخيط bien sûr. هاي ليك la boîte كيفاش تجي من الداخل. وهذا يا le lisseur ال original شريته 750 الف. شوفوا الخيط تاعو يجي هنايا فيه مين تشدوه هذايا، كي تكونوا راح تستعملوه تفتحوه عادي، وكي تكملوه تعاودوا ترجعوه. وهنايا la pochette ديالو كي تفتحوا la pochette هذه مليحة، عفسه مليحة تاع تخبوا le lisseur ديالكم في pochette ديالو. هكذا ها بيكم le lisseur كيفاش داير، يجي مكتوب فيه هنايا MAC Styler Professional Hair Straightener، وهنايا يجي هكا digital ما فيهش قفله ولا هاي ليك. ومنا عندكم كي يكون هكذا راهو مغلوق، كي تحبوا تفتحوه تعبزوا من هاد من ال devant وتجو هنايا لهاد القفله وتطلعوها، طلعوها هكذا شفتوا يتفتح معكم. وكي تحبوا تغلقوه la même chose، تعاودوا تعبزوا وتجوا لهنايا تهبطوا. ساهل للاستعمال هاليكم. ويجي فيه هنايا هذه هي الدور، هذه الدور هذه حاجة مليحة باش يشد لكم ال lisseur ما يتحرقش، parce que انا كان عندي واحد ما فيهش هذه ما تدورش، تحرق لي منا tellement يدور الخيط بزاف، donc هذه تسهل مليح. هنايا راح نبلاصي لكم la prise وتشوفوا، شوفوا كيفاش يشعل. هنايا كما راكم تشوفوا هنايا ماهيش خارجه درجه الحرارة، لازم تبقاو معبزين هنا، تبقاو معبزين حتى تخرج. كي تخرج تما وشعل. ومن بعد عندكم هنايا هذا ال clavier، شوفوا راه مغلوق هنا، ما تقدروش تبدلوا la température، ما تقدروا تنقصوا لها، ما تقدروا تزيدوا. donc واش ديروا؟ شوفوا كي يطفى هنايا هذا ال digital، تعبزوا يعاود يشعل. لازم تفتحوا هذاك ال clavier قبل، تعبزوا منه وتهبطوا. شوف راكم تشوفوه تفتح، ومن بعد كي تفتح تبدلوا la température. شوف تفتح هنا تزيدوا ولا تحبوا تنقصوا، هذا مكان ساهل للاستعمال. هنايا كنت جبت لكم شعر اختي باش نجربو فيه، كما راكم تشوفوا فيه جاي متقصف وتحرق شوية مسبايغ، donc قلت باش تشوفوا النتيجة بوضوح جربت لكم فيه. بديت سلكتو راهو يتخبل لها بزاف. ومن بعد جبت le lisseur ديالي اللي درتو في درجه حرارة 450 واللي هي اقصى درجه موجودة فيه. ومن الاستعمال الاول direct يليسي لكم الشعر، malgré انا راني نستعمل كمية كبيرة تاع الشعر، مانيش ندير بشوية هكاك وراهو يجبد مليح. تسمى وحده اللي حبت نتيجة افضل تروح تقسم شعرها بالعقل وتجبدو بعقلها، يعني راح تشوف نتيجة افضل بكثير. الحاجة اللي عجبتني في هاد le lisseur انه جاي يسخن تمتم، غير تبلاصيوه في la prise وتشعلوه واحدة دقيقة زوج دقائق يسخن مليح. وثاني درجه الحرارة تاعو ما تنقصش، تسمى انايا اذا كيما فيكسيتو في 450 بقى 450 حتى كملت، parce que كاين des lisseurs واحد اخرين تنقص درجه الحرارة كيما براون انايا كان des fois ينقص لي درجه الحرارة وانا نخدم به، هذا لا. وجاني سهل بزاف في الاستعمال، tellement يجبد بالخف ويجبد مليح، ما داليش كامل الوقت يا ربي 5 دقائق 10 كنت كملت لها كامل شعرها. جبته لها بالزربه هكاك وخرج شباب كيما راكم تشوفوا فيه. هنا تعرفوا بلي le lisseur مليح. تسمى اي وحده كان عندها شك ولا ترددت باش ما تشريهش ولا، هاكي تشوفي في النتيجة قدامك. اللي كانت معوله غير تشريه. وان شاء الله راح نجرب لكم انواع اخرين تاع les lisseurs كيما surtout Enzo. هذا على بالي بلي مطلوبين بزاف، قلت نجرب لكم. ان شاء الله راح يكون في فيديوهات اخرى. وقولوا لي رايكم في les commentaires على الفيديو تاع اليوم، رايكم في النتيجة تاع le lisseur. اللي جربوه من قبل يمدوا لنا رايهم فيه باش يشوفوا الناس اللي مازال ما شراوهش. وبهذا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله يا ربي تكون نالت اعجابكم، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله.